حلويات هدى للأفراح. السلام عليكم، مرحبا بكم في محل حلويات هدى للافراح كائن بحي علي وابودي العمارة. احنا عندنا في الحانوت نتاعنا نخدموا كل انواع الحلويات، بقلاوه، جزيريات، الفانيد، القنيدلات، نخدم كل انواع الطلبيات اللي يحبوهم الناس. عندنا حتى les pièces montées، l'anniversaire، نخدموا كل واش يحبوا المشتريات تاعنا. حتى البنات اللي يحبوا يتعلموا مرحبا بهم في محل حلويات هدى للافراح، وراح نكونوا بالمساعده تاعنا راح يقدروا هما ثاني يكون عندهم مستقبل في هذه المهنة. حب يتواصل معنا وياخذ معلومات يعيط لنا في هذه الارقام الموجودة. حلويات هدى للافراح.